مساكم الله بالخير. أتقدم بالشكر الجزيل إلى حكومة الشيخ جابر المبارك، والله يفكه من مرضه ورد البيت السالم، على افتتاح أحد مباني المسخرة وهي الأوبرا. وأسألهم سؤال: متى تفتحون لنا أستاذ جابر؟ لا آسف مو أستاذ جابر، كثر أسامي ولكن ما شفنا شيء، قصدي مستشفى جابر. متى تفتحون أستاذ جابر؟ آسف قصدي مستشفى جابر. متى تفتحون مو أستاذ جابر، دخل عنا أستاذ جابر، خلاص نحن أستاذ جابر، احنا نقول مستشفى جابر. متى تفتحون مستشفى جابر؟ ومتى تفتحون جامعة الإجدادية؟ ومتى تفتحون حقول الشمال؟ ومتى تخلصون وتحققون لنا الوظائف لأولادنا؟ الآن عيالنا 3 سنين متخرجين جامعة الكويت ما لهم عندهم وظائف، بس شاطرين توظفون سالي وغير سالي. هذه الرسالة أتمنى أنكم تستعجلون بافتتاح لا مو أستاذ جابر، قصدي جامعة جابر. كثر جابر وما شفنا شيء. إن شاء الله تستعجلون بعد بالجامعة وبالحقول الشمال والوظائف والإسكان. واليوم أو الأسبوع اللي فات خلصنا من الانتخابات، ولا عضو من اللي نجحوا قال شنو برنامجه الحقيقي. كلهم قصوا على الشعب، بيصلحون التعليم بيحاربون الفساد. كل هذا كلام ماخذ خيره. يا اخوان مشكلتنا واحدة وقالها مسلم البراك: حصننا الأخير القضاء، فإذا سقط القضاء سقطت البلاد. ومسلم قال الفساد في القضاء، ولما قال حاسبوه، ولما رفعوا عليه قضية طلع براءة. يعني يا مسلم صاج يا مسلم عنده أدلة، خافوا منه وسكتوا عنه. والآن يا أعضاء اللي نجحتوا 50 عضو فيكم خير، تصلحون القضاء، تقدروا تصلحون الفساد اللي قال عنه مسلم ولا ما تقدرون؟ تدرون في البلد شنو قاعد يصير؟ من أمن العقاب ساء الأدب. جابر المبارك قاعد يوزع جناط حق الحسنيات وحق أعضاء الشيعة. وين ديوان المحاسبة؟ هل هذا من مال العام ولا مو من مال العام؟ هل هذا تمت محاسبته ولا ما تمت محاسبته؟ هل هو أمن العقاب وساء الأدب؟ هذا سؤال متروك لكم يا أعضاء مجلس الأمة. وأحدد عبد الكريم الكندري ورياض العدساني وصفاء الهاشم قدمتوا استقالاتكم لأنكم ما قدرتوا تحاسبون جابر المبارك. هالمرة تقدر تحاسبونه ولا تقدمون استقالاتكم مرة ثانية؟ وأقول حق أعضاء مجلس الأمة الثانيين اللي قالوا ما احنا مصوتين حق مرزوق، أنا أقول غصبا على شواربكم بتصوتون حق مرزوق ومرزوق الرئيس. وبهذه المناسبة أقول لكم وتحداكم: إذا فيكم شريف يعالج الفساد اللي في القضاء اللي قال عنه مسلم البراك غير قضاة 3 ولا حد قال له شيء. مسلم البراك اتهم القضاء من فوق من راسه من المجلس الأعلى إلى تحت وما حد قال له شيء. والحين اليوم أنا أذكركم وأقول لكم: من أمن العقاب ساء الأدب. فأعتقد أنتم أعضاء مجلس الأمة تأمنون العقاب وتسوون الأدب على شعبكم. وأذكركم، ولكن في هذه المناسبة أهديكم هذه الأبيات، أتمنى أن تفهمونها وتحطونها براسكم وتقولون بكرة الدبوس ما قال، يا ليتنا سامعين كلام لا يفضحنا. وأقول: الله
والسماء تعدل أحوالنا وتنظف ثمانة من الغبرة وتعدل مجلسنا، المجلس اللي انباع وما حد انشرى، والمجلس اللي ما شفنا فيه أي ثمرة، ما نفعتنا فيه رجال مزورة، هم جابوا فيه اليوم علينا المرة من عيشة عشناها في عصر الثرى. شلون اليوم يقعدونا في كراسي المؤخرة؟ حكومتنا ضيعت هيبتها ضعت ما وراء، والحرامية شاخوا عليها وعلينا أشكرا. حكومتنا ضعيفة وضعفها ضعف ما برا، وحراميها ما قد حكمت عليه محكمتنا الموقرة إلا الفقير فيها. الفقير غدا. الشرطي عند بابه من الصبح ينطره، مرة يسحبه ومرة يسحب الظنا لين بيتهم يا ناس خلا من الرجال ومن المرأة، ولين الظلم في بلادي طغى، والضمير والعدالة اذبحوها ودفنوها في المقبرة. يا الحربش يا الاخوان، المصاحف في مساجدنا ما حد انقرا، عرفوفها ما حد انقراها، مغبرة، بدلوا قانونها في قوانين البربرة، والليبرالي يا ابو علي دايم يدعي في قانون المفخرة. بس يا هايف شلون قامت أمة محمد وحنا من تخلفنا ذبحنا بنتنا حية في المقبرة. سلامي والله من بشرع الله سرى وطبق سنة نبينا الموقرة. من مسؤولنا أنا أشهد أن غدا دايم يفتخر تشييد مباني الفن والمسخرة. والمادة الثانية من دستورنا ليش عضو الأغلبية تناساها وليش ما حد نذكره؟ أنا ما ألوم أعضانا ولا ألوم الرجال والمرأة، أنا ألوم من البرنامج بنا، ولما وصل تناسى برنامجه وحقره. قد مضى العمر ويا العضو عمرك سنة. قد مضى العمر ويا العضو عمرك سنة. يا أسير الغفلات فاغتنم العمر بالتقى والمغفرة. هذه الرسالة اللي حبيت أوصلها لكم يا أعضاء مجلس الأمة، وإذا أنتم كنتوا شرفاء حقوا مطلبنا، صلحوا الأقضاء وخلوا القضاء مستقل، لا يحكم في قصر السيف والقاضي يقرأ الحكم. اللهم إني قد بلغت، اللهم إني فشد، وشكرا، مع السلامة.